اللي بهاي الشوارع موقف وصدمة. أنا الجيل اللي ينام ومحترق دمه. اللي بهاي الشوارع موقف وصدمة. أنا الجيل اللي ينام ومحترق دمه. اترك لي الإعدام اللي بالرصاص يصير. شفت عصفور ماخذ واحد يعدمه. مثال اللي بهاي الشوارع موقف وصدمة. أنا الجيل اللي ينام ومحترق دمه. اترك لي الإعدام اللي بالرصاص يصير. شفت عصفور ماخذ واحد يعدمه. مثال على الهدوء اللي يسبق الأزمة. عافتني كنت وياها مثل الشال. عافتني كنت وياها مثل الشال. وين تشمرة تلقى جفوفة تفتهمه. من قالت النجمة شوقت يمنة تبات يم شباكهم كنت تاخذ النجمة. بعدين اقتنعت الهوى محرك الباب. وبعد ما راح تبكي وتبقى مهتمة. هاي الفترة للسو الطفل رجال. وقبل الدرس الأول ينحفظ اسمه. ويسألني المدلل ليش دمك حار. العبالة الملابس أغلى من جسمه. يسألني المدلل ليش دمك حار. العبالة الملابس أغلى من جسمه. قلت له اعذرني مو مثلك ميز الناس. ولا هز شجرة بيها طيور ملتمة. الجوع بالحرب يعبر بوقت الخوف. إذا صار الكتل أقرب من النعمة. الجند من القلق والموت والتفكير. ويسألني المدلل ليش دمك حار. العبالة الملابس أغلى من جسمه. قلت له اعذرنا مو مثلك ميز الناس. ولا هز شجرة بيها طيور ملتمة. الجوع بالحرب يعبر بوقت الخوف. إذا صار الكتل أقرب من النعمة. الجند من القلق والموت والتفكير. الزاد يشوفه مثل السيف المدمه. اشقد مرات الزاد يشوفه مثل السيف المدمه. اشقد مرات احس القمر نورس مات. اشقد مرات احس القمر نورس مات. والتابوت غيمه وما حد يفهمه. ومتأكد الجاي ومختنق بالبيت. قبل ما يبكي باب المرقد يلزمه. ويعيرني بسكت من صداه نخاف. وانا البارود من يتخاصم اشتمه. المشاعر تطفى واشعل بلي فقدن شوق. واجرح ايدي كل ما تخرب القسمة. رحت شديت راسي بهوسة المجنون. وسمعت حياته وكزبرت حلمه. صحى واتذكر بنية يحبها هواي بس ناسي شكلها وحاول يرسمها. الله يسلمك. سلام الحار من شعرك لحد ليلك. وسلام الكل تفاصيلك. هنيالك تسافر تنحضن وتنام وانا ببيتنا افتر واغني لك. تضحك لي سلام الحار من شعرك لحد ليلك. وسلام الكل تفاصيلك. هنيالك تسافر تنحضن وتنام وانا ببيتنا افتر واغني لك. تضحك لي وصعوبات الحياة تخف. واحس تضحك لي وصعوبات الحياة تخف. واحس الليل متفائل وطريق الصحراء ما يخوف. ومن تروح من عندي اعيش دور واحد فقد ذاكرته وعلى اهله استوى متعرف. ومن تروح من عندي اعيش دور واحد فقد ذاكرته وعلى اهله استوى متعرف. بعد هذا الغزل خل نحكي بالموضوع. بعد هذا الغزل خل نحكي بالموضوع. هذا آخر لقاء يجمعنا أنا وياك. شجرة احترقت ومشعول يمها شموع. من قلت لي هذا آخر لقاء يجمعنا أنا وياك. شجرة احترقت ومشعول يمها شموع، من قتل الفرق يبدي من البيوت. وعائلتك وأحلامش بعدها، من قتل الفرق يبدي من البيوت. وعائلتك وأحلامش بعدها، واحنا نراقب اول غبشة للطير لحد ما يطلع من السرب قدها. القرار العاطفي شقد كلف السيف، القرار العاطفي شقد كلف السيف، بس نفسيته اللي تحارب بعدها. إذا تفكير أمك تشتري بتوت، أم على الجثث خلصت خدها. مشاعركم من قتلي الفرق يبدي من البيوت، وعائلتك وأحلامش بعدها، واحنا نراقب أول هجرة للطير لحد ما يطلع من السرب قدها. القرار العاطفي شقد كلف السيف، بس نفسيته اللي تحارب بعدها. إذا تفكير أمك تشتري بتوت، أم على الجثث خلصت خدها. مشاعركم كذب وبيوتكم خوف، مشاعركم كذب وبيوتكم خوف، وحدايقكم شقد ميت وردها. واحنا بيوتنا تخبل بالهموم، من راس الفرع تشتم فقدها. اكو نظرة، واحنا بيوتنا تخبل بالهموم، من راس الفرع تشتم فقدها. اكو نظرة طويلة تخلص الشوف، اكو نظرة طويلة تخلص الشوف، روحك تجمد ويثقل جلدها. هاي عيوني باخر كلمة وياك، عشت احساسي لنذبحوا ولدها. هاي عيوني باخر كلمة وياك، عشت احساسي لنذبحوا ولدها. وطلعت الصور من جوا الفراش بليلة من الشتا ويقتل بردها، بحيث تعصبت حتى على الهدوم لأن عطرك لقيته يبات عدها. وحق آخر بحيث تعصبت. خادم خادم خادم. اكو نظرة طويلة تخلص الشوف، روحك تجمد ويثقل جلدها. اكو نظرة طويلة تخلص الشوف، روحك تجمد ويثقل جلدها. هاي عيوني باخر كلمة وياك، عشت احساسي لنذبحوا ولدها. وطلعت الصور من جوا الفراش بليلة من الشتا ويقتل بردها، بحيث تعصبت حتى على الهدوم لأن عطرك لقيته يبات عدها. وحق آخر سلام على التوابيت، وحق آخر سلام على التوابيت، إذا يصعد أبو الميت يشدها. كرهت الحب، كرهت الحب، وحق آخر سلام على التوابيت، إذا يصعد أبو الميت يشدها. كرهت الحب مثل توقيت الإعدام، كرهت الحب مثل توقيت الإعدام، من تستسلم وإيدك تهدها. الله يسلمكم، الله يسلمكم، الله يسلمكم، الله يسلمكم، الله يسلمكم. متخاصم ويا الدنيا، وإذا من بيتنا أطلع نسبة رجعتي للبيت أقل من نسبة اللي يشرد. متخاصم ويا الدنيا، وإذا من بابنا أطلع نسبة رجعتي للبيت أقل من نسبة اللي يشرد. وأكثر شي يخوف مو تفز مرعوب لما تجي تريد تنام وتطفي الضوء وتقعد. كانت بالرسم فكرة وخلقها الطير، وقنع باب القفص ياخذهن الجنحان. ولأن يم شجرة محترقة السرب منطار، قارن روحه وي حرية الدخان. ودم من الدرب طلع المو خواف. كانت بالرسم فكرة وخلقها الطير، وقنع باب القفص ياخذهن الجنحان. ولأن يم شجرة محترقة السرب منطار، قارن روحه وي حرية الدخان. ودم من الدرب طلع المو خواف. طروا وكتبه نقش قدامه على القيعان. بس استغربت ورقة وفاته هواي كتبوا بيها ميت لأن يرجف كان. افتر راس النوارس، افتر راس النوارس، افتر راس النوارس، حطت على السيف وجت يم الجثث تاكل ويا الغربان. ومو بالماي، مو بالماي من تلطم الحنة تطيح، مو بالماي من تلطم الحنة تطيح، بجفوف الثكال شقد وجع سهران. الفلت كيسها وللوطن تنطولاد ما فلت شعرها الحايط الجيران. الفلت كيسها وللوطن تنطولاد ما فلت شعرها الحايط الجيران. المرجوحة، المرجوحة، المرجوحة القديمة فهمها ليش الضوج، صح ما خلفت بس تشبه النسوان. إذا فاتت جنازة بصفها تبكي هواي، تتذكر الميت بيها يصعد كان. أعرف طبعي، أعرف طبعي ما يعجب الما يبكون. الهلا مو زينة إذا تطلع من السجان. نقطة ضعفي، نقطة ضعفي، أعرف طبعي ما يعجب الما يبكون. الهلا مو زينة إذا تطلع من السجان. نقطة ضعف مو من يبدي حزني يطول، أنا أعترف نقطة ضعف الاطمئنان.